هانتوما البنات الحريشات ديالي بالزيتون والفرماج وبالزعتر كيجيو رائعين وهشاشين. انا متاكدة يعجبكم هاد الوصفة وغتصوبوها البنات. خليكم معايا مع المقادير، وصفه رائعة. السلام الغزالات ديالي، نتمنى نلقاكم صحة جيدة، والفيديو ديالي يلقاكم صحة جيدة لكم كلكم. كنشكركم على التعليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني دائما وكتخليني نزيد لقدام. شكرا لكم بزاف داخل المغرب وخارج المغرب، والناس الجداد اللي دخلوا عندي مرحبا بكم عندي مطبخ الغزال الفاسيه. الوصفات اليوم البنات غادي نديرو الحريشات معمرين بالفرماج والزيتون والزعتر، تيجي رائع، كيجيو رائعين البنات. انا متاكدة غيعجبوكم وغتصوبوهم. عندي هنا 500 غرام ديال السميده. هانتوما البنات الصفرة تكون مزيان، راني غربلتها. عندي كاس ديال الماء. هانتوما البنات كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه، ولا بغيتو ديروا زيت الزيتون ديروها. عندي زيت نباتيه، كاس ديال الحليب، baking powder ديال 8 غرام، اللي عندكم ديال 7 غرام ديروها ديال 7 غرام، انا عندي 8 غرام درتها. معلقه صغيرة ديال الملحة، نص معلقه ديال الخميره فورية، السكر معلقه ديال السكر البنات ديروها، انا ما عنديش السكر ما كناخذش السكر. بسم الله، دابا غادي نبداو. بسم الله. نديرو الخميره نتوما، يعني نص معلقه ديال الخميره البنات. نديرو الملحة معلقه صغيرة، baking powder، ندير sachet ديال baking powder، نديرو الزيت. وصفه سهلة وكتجي رائعة البنات للفطور، انا درتها للفطور. غنبسوها هكا البنات بيدينا. كي دايرين البنات؟ وحشتكم. نتوما بغيتو ديروا معلقه ديال السكر ديروها، انا السكر ما تنصوبوش دابا. البنات وعواشركم مبروكه بالصحيحه والسلامة وباش ما تمنيتيو ان شاء الله. نديرو الحليب، نديرو الماء، راها كتشرب البنات. نحركوها كنخلطوها، يعني نخلطوها هكا، ما كتصلح ما كتعلق ما والو، كتخلط. نخليها شي 10 دقائق ونرجع معكم البنات. هانتوما البنات دابا عندنا الفرماج، عندي 5 ديال الفرماجات، عندنا الزيتون، 2 معالق ديال الزيتون، عندي الزعتر. بسم الله. نديرو فرماج، هاد الوصفة البنات كتجي رائعة. فضلا ليس امرا، الله يطول عمركم، الله يحفظكم. هاد الحريشات لل goûter للفطور يعني كيجيو رائعين البنات، بغاوهم الكبار والصغار. غنديرو الزعتر، نتوما البنات نديرهم هكا. هانتوما البنات الحريشه ديالنا هي شربات. غنديرو السميده هنا في هذا البول، هانتوما هي شربات البنات. غنديرو كويرات هكا، نديرو باش ما نساوش. نتوما البنات نجمعهم هكا البنات، ساهله. نديروها هانتوما البنات. عندي هاد هانتوما البنات، عندي هاد الطابع هذا، واللي ما عندوش هذا يصوب بحال دابا يصوبو من هنايا. هانتوما هنا الا بغيتو نديروهم هنا نديروهم هنا، نديرو شوية ديال السميده البنات باش ما تلصقناش. هانتوما الا بغيتوهم صغاورين ديروهم هنايا. هانتوما الا بغيتوهم صغاورين البنات يمكن لكم تصوبوهم هكا على هذا القياس هكا، كيجيو زوينين. نتوما نجمعهم هكا، هكا. هانتوما البنات بركو مزيان، هانتوما البنات بركو مزيان، نبين لكم هادشي حتى هانتوما دابا نبركو مزيان البنات. هانتوما كيجيو واعرين تبارك الله. نتوما نجمعهم هكا على هاد الطريقة هكا البنات. شنو هي؟ فوق منهم سميده هكا. نقرب الكاميرا باش تشوفوا شنو ندير. نتوما نديركم مزيان البنات. وصفه سهلة ولكن كتجي رائعة، المقادير ديالها بساط. نساعدو بيدينا شوية ولا هكا. نتوما البنات كلهم نمشي معاهم هكا. نديركم مزيان الوسط. يا اول مرة كاش مطبخ رزية الفاسيه، يفعل الجرس ويدير لايك فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم نتوما البنات. حرشت هكا الشيء الكوتي، وصفه سهلة وبسيطة لكن كتجي رائعة. جمعوها هكا البنات. نتوما فوق منها السميده. نديركم عليها مزيان نتوما البنات. كلها البنات غنمشي معاها هكا الحريشات ديالنا. هكا ونجمعوها البنات هكا. هانتوما البنات، هانتوما كيجيوكم على الشكل هكا تبارك الله كينزلوا. هانتوما 500 غرام نزلات تبارك الله بزايد. دابا غادي المقله راه عندنا البنات سخونة، غادي نديرهم دابا يطيبوا حداكم، خليكم معايا. هانتوما البنات دابا غادي نجبدو هكا. هانتوما المقله تكون سخونة، نجبدوها هكا هكا بشوية وغادي ننزلوهم. المقله تكون سخونة البنات. نقصوا لها شوية تكون باش يطيبوا لنا حتى من الداخل البنات. نحسوا بهم البنات طابوا من التحت، عاد نقلبوهم. نتوما البنات هاتي بنات هشاشين رائعين، وصفه ناجحة وغزاله تبارك الله. هانتوما البنات كلهم غنمشي معاهم على هذا الشكل هكا، نمشي معاهم نطيبهم ونرجع معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. لاول مرة كيشوف مطبخ رزية الفاسيه يفعل الجرس، يدير لايك فضلا ليس امرانش. الله يحفظكم، الله يطول عمركم. بنات هذا الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. هانتوما البنات كيجاو جاو رائعين البنات، هشاش ورائعين. هانتوما البنات واعرين البنات تبارك الله، وصفه ناجحة وغزاله البنات. جربوهم كتبوا لي في ال commentaire. هشاش بزاف. نتوما كيجيو رائعين. نهشاش هكا ان شاء الله رمضان. وصفه رائعة وبسيطة غزاله. جربوا مع البنات، كتبوا لي في الكومونتير. وصفه رائعة الهشاش واعرين. هانتوما البنات الشكل ديالهم كيف يجي. وصفه ناجحة، جربوها البنات وكتبوا لي في ال commentaire. لاول مرة كتشوف مطبخ رزية الفاسيه يفعل الجرس ويدير لايك فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم، الله يحفظكم. شكرا على المتابعة مع فيديو ان شاء الله جديد. مع السلامة، كنبغيكم بزاف، الله يحفظكم.